Hello الدراري, bonjour, j'espère que vous allez bien. On se retrouve aujourd'hui pour هاد la vidéo هادي غادي نجاوب على 50، اكثر من 50 سؤال اللي تسولني في واحد ال groupe ديال ال fitness اللي حطيت واحد التصويره ديالي. J'ai posté واحد la photo, donc هاد la photo هادي قلت للدراري، قلت لهم tout simplement، نقرا عليكم هذا le titre ديال التصويره. قلت لهم بالنسبة للدراري اللي يلاه بادين في ال domaine ديال ال fitness، غنجاوب على كلشي الاسئلة اللي غادي تسولوني. Donc هاد الاسئله، j'ai reçu plus de 200 questions، اكثر من 200 سؤال اللي سولوني الدراري tout simplement. Groupe vraiment كبير في فيسبوك tout simplement. سولت الدراري tout simplement, j'ai reçu beaucoup beaucoup de questions. في هاد la vidéo هادي غادي نجاوب على كاع les questions اللي تسولوني في هاد ال groupe، presque كلهم les questions، ماشي كلهم mais plus ou moins كلهم، باش l'information يفهمها كلشي، باش يعرفها كلشي tout simplement. غنبارطاجي هاد la vidéo هادي معكم حيت بزاف ديال الدراري تيقول لك واش تقدر دير شي فيديو، واش تقدر دير شي فيديو. توصلوني des messages يقول واش تقدر دير شي فيديو باش كلشي يستافد، باش كلشي يفهم، باش كلشي يعرف، d'accord. Donc هاد la vidéo هادي tout simplement الهدف ديالها هو نجاوب على les questions اللي تسولوني من عند الدراري اللي يلاه بادين في l'entraînement ولا كانوا déjà كيترينيو، d'accord. Donc هاد la vidéo هادي غادي تكون un peu طويله، غتكون شوية طويلة هاد la vidéo هادي، ولكن بقى حتى الاخر. تقدر تلقاو انت كتسوق ولا كتريني ولا je sais pas، كترسم ولا كتخرج ولا كتمشى ولا je sais pas، كتقدا ولا شي حاجة comme ça، ما تحسش فيها براسك مليتي. هادشي نقدر نقول لك tout simplement. Donc تبع la vidéo حتى الاخر باش تستافد ال maximum ديال المعلومات اللي غادي نحط في هاد la vidéo. غادي نجاوب على اكثر من 50 سؤال et بقى حتى الاخر. Très bien, donc on commence. خاص الا بغيت نجاوب، الا بغيت تسول هاد la question d'une manière تكون correcte، هو خاصك تقول اصلا انا ها اشنو كناكل ولا ها اشنو هو الهدف ديالي، par exemple شنو هو l'objectif ديالي، شنو هو اش عليا، شنو بغيت نوصل، واش بغيت ندير la sèche، واش بغيت ندير la prise de muscle، واش بغيت غير ال maintien. عاد تسولني عطيني شي programme ديال الماكله. اما الا جيت عطيتك programme ديال الماكلة غير هكاك نتيحو من السما، يقدر يكون adapté ليك comme يقدر ما يكونش adapté ليك. الا بغيتيني غير ندير لك plaisir ونجاوبك على la question ديالك، راه غادي نعطيه لك، c'est très simple. D'ailleurs راه جاوبتها و j'ai reçu بزاف ديال les commentaires تيقولوا لي هادشي اللي كتقول، هادشي اللي عطيتيه مزيان، mais malheureusement ما سولتيش انت la personne وما دخلتيش معاها في ال détail وما عرفتش شنو هو الهدف ديالها وداك الشيء، d'accord. Donc هادشي علاش un programme، الا بغيتي تسولو لشي واحد ولا un coach ولا شي حاجه، خاصك ضروري تدخل معاه في un peu de détails الا بغيتيه يعطيك quelque chose de correct بالنسبة ليك انت. Sinon الا ما بغيتيش، تقدر تقلب في انترنت، راه كاينين des programmes vraiment بزاف. En fait كاين des programmes بزاف، tu peux trouver sur internet, tu peux les télécharger ودير les imprimer وتخدم داك ال programme. ولكن واش غادي يناسبك ولا ما غيناسبكش، ça j'en sais pas. Bon, هادشي pour programme de الماكله. بالنسبة لل programme d'entraînement, c'est pareil. تيقول لي عطيني des exercices qui sont spécial للصدر، des exercices qui sont spécial للظهر، des exercices qui sont، هادشي كامل كاين في انترنت، d'accord. Donc انا le rôle ديالي en tant que coach، خاصك تهضر معايا appel، خاصنا نهضروا à tête reposée ولا نديرو شي appel ولا شي حاجه، نهضروا باش ناخذ الهدف ديالك déjà, c'est quoi l'objectif, c'est quoi, qu'est-ce que tu cherches, d'accord. شنو هما les points faibles، شنو هما les points forts ديالك، كيفاش بغيتي تخدم. عاد ديك الساعة je t'élabore un programme d'entraînement ولا un programme ديال الماكلة qui est payant, d'accord. Moi, des informations comme ça, راه في يوتيوب déjà il y en a plein de vidéos, Instagram c'est pareil. وفي هاد الجروبات هادو par exemple طلعوا شي تصويره ولا شي حاجة غير باش نجاوب الدراري، غير باش نعاون les gens, d'accord. À part ça, راه كاين des programmes qui sont payants حيت c'est un service, d'accord. Très bien. Maintenant, pour répondre les questions ديال الدراري اللي سولوني، la première question: سلام، عافاك شي programme ديال الماكلة s'il te plaît. هذا بحال هذا الدري هذا عطيتو un petit programme ديال الماكله، قلت ليه تقدر تاكل في الفطور وتقدر تاكل في الغداء والعشاء و un petit snack, d'accord. في الفطور قلت ليه 4 4 4 ديال البيضات، pardon، 150 غرام ديال الشوفان، chocolat noir, fruits secs et une banane. في الغداء والعشاء presque la même chose، غادي تكون 150 حتى 300 غرام ديال les glucides، الخضرة منوعه، تكون شوية ديال ال protéines, d'accord. 150 حتى 300 غرام ديال ال protéines، que ce soit اللحم ولا الدجاج ولا حوت ولا oui الحوت ولا الدجاج ولا اللحم. Très bien. و snack, c'est un petit snack يكون فيه deux yaourts بحال Perli par exemple مع شوية ديال les fruits secs, d'accord. هذا c'est un programme qui est très très générique. هذا تقدر تعطيه لاي واحد واي واحد يقدر يديرو، ولكن هنا خاصك تاخذ هذا ال programme adapté انت لل besoin ديالك. الا كنتي شي واحد اللي عنده la masse graisseuse, dans ce cas ما غاديش adapter هذا ال programme، غادي ينقص شوية فيه. ولا كنتي شي واحد اللي بغا يدير par exemple la prise de muscle، هذا ال programme plus ou moins مزيان ليه، mais خاصو يزيد فيه. Donc هذا ال programme عطيتو انايا d'une manière générique, d'accord, que tu peux utiliser، ولكن خاصك adapter le ton niveau, d'accord. Très bien. Donc la deuxième question هي واش نقدر. Après 3 ديال الاعوام ديال الضخامه، حيت الجينات ديالي ما كيخليونيش نزيد الوزن. زعما الدري هذا بغى يقول لي باللي واش يقدر يبقى في la période ديال la prise de muscle حتى 3 سنين parce que la génétique ديالو ما كتعاونوش. باش نجاوبك، انا جاوبتك في les commentaires، mais باش نجاوب وكلشي يستافد، la génétique ça n'a rien à voir مع prise de muscle ولا la sèche، d'accord؟ La génétique، كاين اللي عنده génétique وكتعاونو شوية في la prise de muscle ولا كتعاونو شوية باش يوصل l'objectif ديالو، ولكن d'une manière générale la génétique ما تهضرش عليها. Il suffit تبقى خدام وتتريني وكتاكل مزيان، تقدر دير la prise de muscle حتى على 5 سنين، تقدر دير حياتك كاملة la prise de muscle تكون نقيه، ماشي la prise de graisse. Il suffit غير تريني مزيان، تاكل مزيان، ودير un peu de cardio، d'accord؟ غير هاد الثلاثة هادو c'est déjà bien، d'accord؟ تقدر ديرها في 3 سنين، تقدر ديرها في 4 سنين، تقدر ديرها حتى في 5 سنين، y a pas de problème. L'important هو adopter واحد la routine تكون مزيانه، اللي هي كتريني فيها، كتاكل فيها مزيان، وكدير ال cardio، d'accord؟ Très bien. دابا قال لي واحد اخر، واش في المرحلة ديال التضخيم اللي هي prise de muscle، الا كان البروتين قليل غادي نتزاد في الوزن؟ En fait، الا كان البروتين قليل في la prise de muscle، غادي تكون عندك plus de gras، يكون عندك plus de gras que de muscle، d'accord؟ علاش؟ Parce que tout simplement tu manges beaucoup plus de glucides ou de lipides، تاكل بزاف ديال الدهنيات وبزاف ديال les glucides حتى هما، donc هذاك الشيء غادي يغلب على les protéines. و les protéines، الا كنتي تفرجتي في la base nutritionnelle، غنحط لكم هنايا la description ديالها quelque part، هذيك la base nutritionnelle، ديك la vidéo كنت قلت لكم بلي le protéine هو le responsable على le développement ديال le muscle، d'accord؟ هو تيعاون، البروتين كيعاون بواحد النسبة كبيرة كيفاش تقدر développer le muscle ديالك. Donc الا كان البروتين قليل، forcément غادي تزاد لك شوية ال gras، d'accord؟ Surtout الا ما كنتيش كت équilibrer ماكلتك، donc غادي تزاد لك شوية في ال gras وما غاديش دير une prise de muscle نقية sèche ولا sec، غادي دير une prise de masse et صافي quoi، d'accord؟ Très bien. Maintenant واحد اخر قال لي، واحد الدري قال لي، alors هاد الدري هذا سولني tout simplement شحال المدة ديال الوقت، شحال الوقت باش يبان المفعول ديال البروتين ال mastic. En fait، ال mastic déjà، الا كنتي انت كتقلب على une masse musculaire sèche ولا sec في le corps ديالك، ال mastic ما عندك ما دير به. Pourquoi؟ Parce que ال mastic عامر بال carb، عامر ب les sucres، il est bourré bourré de sucre، عامر بالسكر وعامر بال carb. En fait ما فيهش le taux de protéines طالع، ما فيهش، c'est-à-dire le grammage ديال البروتين طالع. Donc ce que je te conseille déjà، وهذا ال mastic هذا déjà ما تشريهش، شري la whey protéine. Pourquoi la whey؟ Parce que la whey il est rempli و il est dosé bien، il est bien dosé le taux de protéines اكثر من الكربوهيدرات واكثر من les sucres، d'accord؟ كاينين des protéines، كاينين la whey اللي فيهم les sucres شويه، ولكن كاين des whey اللي عاوتاني ما فيهمش السكر، فيهم غير 1 ولا 2%، chose qui est pas beaucoup، زعما pas beaucoup pour ديك la whey. Donc la whey كتعاونك باش تربي داك le muscle اكثر من la mastic، d'accord؟ Pour la mastic، صراحة j'ai aucune idée. Même les personnes que je connais، ما عمرني ما نصحتهم يمشيو يشريو la mastic، تنصحهم لا يشريو la whey protéine. و la whey protéine، je te rappelle، هو راه غير complément alimentaire، هو غير مكمل غذائي. Donc الا شريتيه وكنتي كتعاون به الماكلة ديالك، غادي يبان لك ال résultat في ظرف 1 ولا 2 mois maximum، d'accord؟ Très bien. La question اخرى اللي سولني الدري، شي تمرين مزيان للصدر السفلي وتمرين ال glutes، كيفاش نقدر نديرهم في الدار؟ Des exercices اللي يقدر يديرهم في الدار هما les développés couchés، enfin ماشي développé couché، les push-up déclinés، d'accord؟ Et pour les glutes، كاينين des exercices comme le glutes bridges، hip thrust، donkey kick et kickback. Maintenant اللي بغى يستافد اكثر وبغاني نعطي des exercices ديال la partie inférieure ديال الصدر، تقدر ديرهم في l'entraînement ديالك في la salle، هو ال câble à la poulie من الفوق لتحت، c'est-à-dire تجمع الكابل لتحت، كاينه ال bench press décliné، كاينه les haltères déclinés. هادو trois exercices تيخدموا la partie inférieure ديال الصدر، d'accord؟ وكاينين les dips اللي ما هضرتش عليهم، حتى هما ce sont des exercices qui sont importants. Pour les glutes، تقدر دير هاد les exercices اللي عطيت للدري هنايا، تقدر ديرهم في الدار كوم تقدر ديرهم في l'entraînement في la salle de sport. Très bien. Maintenant pour عطينا شي programme ديال السيمانة وكيفاش ال plan ديال الماكلة والوقت وشحال من وجبة خاصني ناكل في النهار. En fait، programme ديال la semaine تقدر تريني فيها ثلاثة المرات، اربعة المرات، حتى خمسة المرات. الحاجة المهمة هي خاصك ترتاح بين chaque séance، d'accord؟ ترتاح، الا قدرتي ترتاح بين chaque séance غيكون احسن، mais au moins خاصك تاخذ يومين تاع النهار في la semaine ديال الراحه، d'accord؟ هذا الاول، le point الاولاني. ال point الثاني ديال الماكله، الماكلة شحال خاصك تاكل من repas؟ En fait، شحال خاصك تاكل من repas، ça dépend de ton activité journalière، ça dépend de ta routine، ça dépend de. بزاف ديال الحوايج. Donc c'est فيها واحد l'approche un peu approche فيها individuelle, d'accord? C'est-à-dire انايا شحال نقدر ناكل من repas ما تيشبهلكش انت شحال تقدر تاكل من repas. On n'a pas forcément la même routine, ما عندناش la même activité journalière. Donc ce que je te conseille هو تاكل le ثلاثه حتى اربعه les repas. المهم دخل l'apport calorique ديالك journalier يكون داخل selon l'objectif اللي باغي انت توصل ليه, d'accord? Très bien, très bien. Ensuite, عافاك الا خدمت les abdos ب progressive overload باي muscle اخر يتزادوا؟ Les abdos غادي يتزادوا ليك peu importe le muscle, peu importe l'exercice ولا peu importe l'entraînement اللي كدير فيهم، غادي ترونفورساو ليك وغادي يبداو تيبانوا ليك، ولكن غادي يوليو تيبانوا ليك encore plus الا كنتي كتقاد ماكلتك ولا كنتي كتاكل une alimentation qui est saine. كيفاش؟ C'est-à-dire ما تاكلش بزاف، c'est-à-dire ما تاكلش les portions اللي غادي يفوتوا ليك l'apport ولا le besoin journalier calorique ديالك, d'accord? C'est-à-dire انت le besoin ديالك غتاكل 1000 calories، ما غاتمشيش تاكل 2000 ولا 3000 calories في النهار. عطيتك انا غير exemple en fait, tu vois? ما غاتمشيش تاكل 2000 ولا 3000 calories. هاد la vidéo، هاد la question هضرت عليها في la vidéo ديال base nutritionnelle. الا ما شفتيش la vidéo غنحطها لك هنا quelque part، سير تفرج في la vidéo، راه فيها beaucoup beaucoup de détails، اشنو خاصك تاكل، علاش خاصك تاكل هاد الشيء، شنو هو الدور ديال كل حاجه بحال les protéines, les glucides, les lipides، شحال من repas خاصك تاكل، وكيفاش يبانوا لك les abdos الا كنتي بغيتي enfin بغيتي la ceinture abdominale تكون باينه ولا بغيتي تبين les abdos، كيفاش وعلاش. Donc باش نجاوبك la question ديالك، les abdos progressive overload باي muscle اخر يتزادوا، غادي يبانوا لك les abdos، ولكن الا بغيتيهم يترونفورساو ويبانوا هكا بالعين المجرده، tout simplement خاصك تقاد ماكلتك. واخا داكشي تقدر ترونفورسي les abdos، ولكن derrière هادوك les abdos يقدروا ما يبانوش ليك parce que عندك la graisse من فوق la ceinture abdominale. Donc ماكلتك مع شويه ديال les exercices, la combinaison parfaite باش يبانوا لك les abdos وباش يتخدموا لك tout simplement. Très bien. واحد السيد قال لي عندي 48 عام، واش يمكن لي نوصل للمستوى ديالك مع العلم انني كندخل السجائر؟ الله يعفو عليك déjà de un، نطلب من الله يعفو عليك اخويا. Après, pour الكارو, la cigarette, الا قدرتي تقطعها غادي يكون حسن, d'accord? Pourquoi? Parce que tu sais très bien que الكارو, c'est quelque chose nocif pour la santé، اللي هي شي حاجه مضره بالصحه، وانت عارف هذا الشيء بلا ما نبقى نقولها لك, d'accord? Maintenant الا قدرتي تقطع الكارو غادي يعاونك مزيان توصل l'objectif ديالك avec الوقت, d'accord? Donc الا قطعتي كارو غادي يعاونك مزيان. Donc par exemple ديك 25 ولا 45 درهم اللي كتشري بها ال paquet ديال la cigarette ديالك، je préfère تمشي تشري بها واحد الكيلو ديال la dinde par exemple، ولا اللحم ولا الحوت، ولا par exemple شي حاجه protéinée، وتخلطها مع شويه ديال الخضره وشويه ديال les glucides وتقاد un repas qui est très très healthy، غادي يعاونك باش توصل l'objectif ديالك. Maintenant كيفاش تقدر توصل le niveau ديالي وتقدر كاع dépasser وتوصل ال niveau احسن من ديالي؟ هو خاصك شويه ديال الصبر déjà، وخاصك واحد un peu de sérieux وديال l'engagement. خاصك t'engager وخاصك sérieux، خاصك شويه ديال la discipline وخاصك شويه ديال الصبر surtout surtout. Mais crois-moi تقدر توصل l'objectif ديالك اللي هو par exemple المستوى بحال ديالي ولا كيف قلت لك احسن منه, d'accord? Très bien. واحد الدري قال لي بغيت نزيد في الوزن. Question غادي يسولني، قال لي كيفاش نقدر نزيد في الوزن؟ كيفاش تقدر تزيد في الوزن؟ Tout simplement هو تنقص من l'activité journalière، تولي sédentaire si tu veux، تولي ما تتحركش بزاف, d'accord? وتاكل بزاف tout simplement. ماشي تاكل n'importe quoi, mais تاكل protéines, glucides, lipides. غنبقى ديما تهضر على هاد la combinaison 3 اللي كاينه، GPL, glucides, protéines et lipides. الا كنتي تاكل هاد 3 éléments هادو في les repas ديالك وكنتي ما كتحركش بزاف، forcément غادي تزاد في الوزن. ولكن je te conseille pas de faire ça. Pourquoi? Parce que tout simplement, ça sert à rien تزاد في الوزن alors que دوك les muscles, ils sont pas renforcés, parce que غادي تزاد في الوزن ولكن la graisse هي اللي غادي تزاد لك الشحمه، c'est-à-dire غادي تزاد لك الشحمه وماشي غادي تزاد لك le muscle, d'accord? Donc j'espère que جاوبتك في la question ديالك. كيفاش ندخل بزاف ديال السعرات الحراريه ولكن ما فيا اللي ياكل طبسيل عامر ب les pâtes ولا بالبيض ولا بالبروتيين، وبغيت ناكل ماكله عاديه ووجبات صغار فيهم سعرات حراريه؟ Alors déjà de un، كيفاش تقدر تاكل وجبات صغار وفيهم سعرات حراريه؟ انا ce que je conseille، كاينين بزاف ديال الطرق، ولكن ce que je conseille هما les jus، هما العصائر. عصير تقدر دير un smoothie par exemple qui est riche riche en protéines، دير فيه البيض، l'avocat, fruits secs، يكون عامر ب les protéines، فعامر ب les calories، اسمح لي، يكون عامر ب les calories، غادي يكونوا فيه un peu de protéines, un peu de lipides و un peu de glucides. ولكن هاد العصائر هادو غادي يعاونوك بزاف بزاف بزاف. في les repas ديالك الا ما فيكش اللي ياكل par exemple un plat كبير. Mais par contre, باش نجاوبك la question ديالك، ما يمكنش الا ما درتيش un effort توصل l'objectif ديالك. هادشي ما يمكنش وما كيتقبلهاش العقل en fait. C'est ما يمكنش en fait. Donc الا بغيتي توصل l'objectif ديالك، كاين un peu de sacrifice، كاين واحد شويه ديال l'investissement اللي خاصك دير، ديال l'effort وديال الصبر en fait, d'accord? الا انت t'es pas capable تصبر لذاك ال repas ديالك تاكلو، surtout الا كنتي كدير la prise de muscle، الا ما كنتيش انت صابر تاكل داك ال repas ديالك، ما كاينش علاش تدخل في هذا le domaine اصلا، فهمتي؟ غادي تدخل فيه وغادي démotiver، لحقاش كيبغي بزاف ديال الصبر وما كيبغي ما تسكيبيش الوجبات ديالك، c'est-à-dire ما تنساش الوجبات. الوجبات ضروريين، vraiment ضروريين، لحقاش ضروريين بزاف، هما اللي غادي يعاونوك باش توصل l'objectif ديالك. L'entraînement، تمشي تريني تتعيا وتجي تاكل التخربيق ولا ما تاكلش ال besoin اللي خاصك، راه بحال كتخوي الماء في الرمله، donc ça sert absolument à rien. Donc de préférence دير un effort، صبر، كول وحاول تاكل شي حاجه مقاده، de préférence تاكل des repas بشويه، d'accord? وتصبر، avec le temps غتوصل l'objectif ديالك، que تبقى تاكل des repas vraiment عامرين ب les calories وفي avec le temps démotiver وليتي تقول انا كناكل بزاف وكضرني كرشي وما كيبان ليش résultat. Donc خدم بعقلك، ما تخدمش بالجهاله شويه، خدم بعقلك، كل des repas qui sont bien، فيهم des portions logiques و raisonnables اللي تقدر عليها. عاون ب des jus, d'accord? عاون ب des smoothies يكونوا protéinés، par exemple اللوز كيف قلت لك، l'avocat، البنان، الشوفان، ال peanuts, et cetera. خلط داكشي في mixeur، شربو، غادي يعاونوك بحال قلتي des compléments alimentaires ديال الماكله، وغادي توصل l'objectif ديالك crois-moi. Très bien. Maintenant قال لي واحد الدري: انا رقيق، اما حسن ال calisthenics ولا ال fitness؟ انا ce que je te conseille هو شوف انت فاش مرتاح اكثر، واش ال calisthenics ولا ال fitness. بجوجهم ce sont deux sports واعرين و qui vont te donner un résultat اللي كتقلب عليه انت، par exemple prise de muscle, et cetera. Maintenant, الا بغيتي نهضر معاك d'une manière subjective، غادي نقول لك ال fitness. الا بغيتي نهضر معاك d'une manière objective اللي هي موضوعيه، غادي نقول لك شوف انت فاش كترتاح اكثر. الا كنتي كترتاح في ال calisthenics, go ahead. الا كنتي كترتاح في ال fitness، حتى هي go ahead. Donc انت غادي تشوف انت اللي عاجبك اكثر، d'accord? جربهم بجوج، عطيه وحده شهر وعطيه وحده شهر. تقدر ديرهم de toute façon بجوجهم، d'accord? تقدر ديرهم بجوجهم، ترتاح فيهم بجوج، ديرهم بجوجهم، y a pas de problème. En tout cas بجوجهم واعرين وبجوجهم غادي يعطيوك une forme physique اللي كتقلب عليها واللي كتحلم بها كاع الا بغيتي. Voilà, très bien. قال لك دابا واحد الدري، قال لي شحال ديال ال carb اللي غادي خصني ندخل في النهار الا بغيت نزيد في الوزن؟ شحال ديال ال carb غادي يخصك في النهار، je peux pas savoir, je peux pas te répondre على هاد la question هادي، لحقيتاش en fait هاد la question هادي خاصني نهضر معاك، خاصني نعرف كيفاش كتاكل، شنو هو ال besoin ديالك, et cetera. Mais ce que je te conseille هو بدا بواحد 300 grammes par jour ديال ال carb, d'accord? بدا واحد 300 غرام ديال ال carb par jour، ديال 150 غرام في الغداء، 150 غرام في العشاء، وشدها واحد الشهر ولا شهرين pour voir qu'est-ce que ça donne. الا بان لك بلي vraiment résultat كاين، dans ce cas ça serait top، كمل في هاد الطريق، c'est ce qu'on veut, c'est ce qu'on cherche، وحتى انت داكشي اللي باغي. الا بان لك résultat ما كاينش ولا بان لك résultat ثقيل، زيد شويه في ديك 300 غرام، d'accord? ردها واحد 400 ولا 500 grammes par jour، وديك الساعات راه غادي يبان لك ال résultat. هذه هي juste une astuce اللي تقدر تيتيليزي نتايا في ال processus ديالك، d'accord? Très bien. قال لي واحد الدري: عافاك شي تمارين لتعريض الكتاف، بغى يعرض الكتاف ديالو، ممكن نخدمهم من الدار بلا ما ندخل la salle؟ الا كان عندك matériel, c'est facilement تقدر تخدمهم في الدار، ما كاينش مشكل، d'accord? Maintenant الا ما كانش عندك matériel, ça va être un peu compliqué. Je ne vois pas كيفاش تقدر تعرض كتافك ولا تخدم كتافك الا ما كانش عندك matériel في الدار، d'accord? Donc ce que je te conseille هو الا كنتي مشيتي la salle, d'accord? الدراري اللي كاينين في la salle وبغا يعرضوا كتافهم، ولا انت même الا قدرتي تمشي la salle وبغيتي تخدم كتافك، خدم deltoïde latéral. جوجليها شي شويه sur internet، شوف les exécutions ديالها، شوف كيفاش كتخدم. راه انا اصلا هضر عليها في انستغرام، deltoïde latéral، وخدم ال upper back thickness. ال upper back thickness شنو هو؟ هو الفوق ديال الظهر، فيه trapèze، فيه les grands dorsales, les rhomboïdes و les deltoïdes postérieurs. هادو كاملهم غتخدمهم وغادي تبان لك واحد العروضيه في ظهرك، d'accord? Les exercices كيفاش، tu peux googler sur internet ولا صيفط لي message في ال commentaire ولا شي حاجه، انا غادي نجاوبك، غنعطيك des exercices bien précis. Très bien. Maintenant قال لي واحد الدري: شنو هو المشكل ديال الدهون في الصدر؟ شنو هو le problème ديال la graisse au niveau ديال les pectoraux؟ C'est tout simplement la génétique. كاين اللي par exemple عنده la génétique كيتستوكا ليه la graisse في les poignées d'amour, par exemple هنا في الجناب تاع الظهر لتحت. كاين اللي تستوكا ليه، par exemple البنات كتلقى la graisse كتستوكا ليهم في les hanches. D'accord? كتلقى يديها normal, mais les hanches عندها vraiment فيها la graisse بزاف. كتلقى الدراري par exemple كتستوكا ليهم la graisse au niveau ديال les pecs. D'accord? Donc ce que je te conseille simplement هو ماكله خاصها تقاد un peu de cardio ou le renforcement musculaire ديال داك le muscle. Que ce soit الصدر, que ce soit les hanches, que ce soit الظهر, que ce soit الكرش, اي muscle في هاد اللي قلت لك et j'en passe, خاصك ضروري تخدم ليهم les renforcements musculaires ديالهم. D'accord? C'est avec le renforcement musculaire كيفاش غادي تقوي داك le muscle ومع الماكله غادي تحيد لك ديك la graisse. هكا فهمها. D'accord? Très bien. Maintenant pour قال لي best exercise to do six pack. عطاني قال لي واحد الدري عطيني les meilleurs exercices باش تخدم six pack. Six pack غادي يبانوا لك بربعه ديال les exercices الا كنتي كتخدمهم وغادي تبروغريسا فيهم ولا غادي تسكيلي فيهم بال poids. هو ال crunch, les élévations, ال Russian twist و les obliques debout ولا ال mountain climb. هاد اربعه ولا خمسه les exercices الا خدمتيهم, qui sont basiques, simples et qui sont faits pour tous les niveaux, que ce soit انت يلاه بادي ولا pratiquant avancé, هاد les exercices, ils sont adaptés ليك. Très bien. شنو هو احسن مكمل في الفتره ديال الضخامه؟ Le meilleur complément في la prise de muscle هو la whey protéine. غنقولها وغنبقى نعاود نقولها وغنبقى نعاود نقولها. علاش؟ Parce que la whey protéine, il est riche en protéines tout simplement. ماشي la mastic, ماشي ال gainer, ماشي هادو كلهم زوينين. Je dis pas le contraire. هادو كاملهم زوينين ولكن personnellement, d'après mon expérience personnelle, d'après les clients اللي خدمت معاهم عطيتهم يشريو la whey protéine parce que كانوا باغيين un complément alimentaire وبان فيهم résultat ب la whey protéine. وانا personnellement قبل ما نعطي les clients ديالي جربت la whey protéine و ça a donné résultat. D'accord? Donc la whey protéine, elle est riche en protéines, ما فيهاش ال carb بزاف, limite ما فيهاش كاع, ما فيهاش les sucres بزاف. Donc tu touches ولا tu gagnes غير داك le protéine من ديك la whey. Donc la whey, ça reste un complément parfait الا بغيتي دير la prise de muscle. Très bien. Maintenant قال لي واحد الدري programme les débutants. عطيني programme ديال les débutants زائد التمارين والحوايج اللي ما خاصنيش نديرهم كمبتدئ في la salle. انا يلاه بادي 2 mois دابا. الحوايج اللي ما خاصكش دير في la salle غنخلي لكم la vidéo خاص تدخل تفرج فيها و le lien غتلقاه في ال description ديال 10 ديال الحوايج ما خاصكش ديرهم الا كنتي débutant. D'accord? Maintenant pour ال programme, غادي نعطيك un programme ديال les débutants غادي يكون générique. D'accord? غنعطيك un programme qui est générique هو تريني par exemple صدر مع biceps, ظهر مع triceps, خدم رجلين جوج المرات في السيمانه ودير un peu de cardio مع شويه les abdos. هذا programme générique. Pour le détail ديال هذا le programme, هذا le détail هذا, tout simplement, c'est un service que je vends, c'est-à-dire هذا واحد le service كنبيع انايا. D'accord? كنقاد لك un programme selon le besoin ديالك باش توصل l'objectif ديالك tout simplement. الا بغيتي plus d'informations, صيفط لي message في انستغرام ولا في le commentaire et puis غادي نهضروا ensemble, نهضروا appel ولا شي حاجه, comme ça je comprends le besoin ديالك ونخدموا ensemble, ونكولابوري ensemble. Très bien. قال لي واحد الدري خويا واش كاين شي بروتين ناخذو بغيت نغلاض بلا ما نتريني؟ Alors protéine تاخذو بلا ما تريني, ما عرفتش علاش غادي تاخذو. Franchement, غير باش تغلاض, je ne vois pas علاش غادي تاخذو. ماشي مزيان. البروتين غادي تاخذو كمكمل غذائي الا كنتي كتريني باش توصل l'objectif ديالك, mais الا كنتي بتاخذو غير باش تغلاض ما عندك ما دير به. صراحه الله ما عندك ما دير به. Donc بغيتي تغلاض غادي تاكل تخربيق ولا غادي تاكل بزاف ديال ال carbs وما تحركش. Donc جوج الحوايج كل بزاف وما تحركش غادي تغلاض facilement. Très bien. ال créatine كيفاش نقدر نشربها و واش نشربها يوميا؟ لا الكرياتين خاص نشربها ديال الماء يوميا. شحال الماء ديال نشرب؟ قال لي كنشرب 4 لتر. Donc créatine تقدر تشربها يا اما قبل l'entraînement ولا pendant l'entraînement ولا مورا l'entraînement. شحال ديال الماء خاصك تشرب؟ خاصك تشرب selon l'Organisme national de la santé خاصك تشرب 3 حتى 6 litres par jour. الا كنتي قال لي هو كنشرب 4 ديال لترو راه c'est top. هي ما خاصكش تفوت بزاف ديال الماء في le corps وما خاصكش دير قل بزاف من الماء ديال le corps. خاصك تلقى le juste milieu, تلقى la moyenne هو تشرب 4 5 ديال لترو في النهار, ça serait magnifique. Très bien. قال لي بغيت واحد الدري كيفاش نقدر نكبر les bras؟ كيفاش نقدر تكبر les bras? Tout simplement هو تخدم triceps. Je te rappelle que triceps fait trois muscles, fait le latéral, médian et la longue tête. هاد les trois muscles, ثلاثه العضلات هادو ديال ال triceps, الا خدمتيهم غادي تكبر لك يديك وغتحس بها كبرات, simplement parce que le triceps هو اللي كيعطي ديك la vue كبيره ديال اليد. واخا تضل تخدم ال biceps وتخدم l'avant-bras ما عمر يديك غادي تبان كبيره الا من غير لا خدمتي triceps. Très bien. Maintenant. قال لي bro، مع الخدمة والوقت ما كاينش، كنتريني ثلاث مرات في السيمانة والحصه فيها 1h30، داير programme PPL، but كنحس براسي ما كنقيش كلشي، advise me. Alors ce que je lui conseille، قلت ليه déjà صيفط لي message باش نشوف هذاك le programme اللي كدير، باش ندير des modifications في داك le programme، نقدر نزيد ليك، نقدر نقص لك شي حوايج باش comme ça تقدر تقيس كاع les muscles في une semaine. و قلت ليه صيفط لي message، oui، وصيفط لي ال programme باش نحيد لك، oui. Voilà، هادشي اللي قلت ليه. Tout simplement، ce que je te conseille tout simplement هو حاول دير une petite recherche في الانترنت، الا ما حيت هو مازال ما صيفط ليش message. En tout cas، ça fait maintenant presque un jour et quelques. قال لي OK، دابا نصيفط لك، mais مازال ما j'ai pas reçu. سميتو الدري سميتو حكيم. Donc ce que je te conseille خويا هو tout simplement تحاول تقسم les muscles، دير لك دير une petite recherche déjà في جوجل، تشوف شنو هما les muscles اللي كاينين وشنو هو اي muscle شنو كيتخدم. Donc الا كاع ما بغيتيش تصيفط لي message، هو تشوف اي muscle، par exemple في الصدر كاينين ثلاثة تاع les muscles، d'accord؟ كاينين ثلاثة ديال les muscles في الصدر، donc تقدر تشوف من هذوك ثلاثة les muscles شنو les exercices اللي غادي تخدم، وغادي ت appliquer هادشي pour tous les exercices، وغادي تكمل الطريق ديالك facilement. Très bien و bon courage. Voilà، donc باقي ثلاثة تاع les questions بلا ما نفوت، حيت دابا déjà وصلت 50 لا ما عرفت 60 questions. Ce sont des questions qui se répètent، donc les questions اللي كيتعاودوا ما كنجاوبش عليهم tout simplement. داكشي قلت لكم وصلت 50 لا ما 60 questions، باقي هنايا 150، 170، 176 questions، donc ما غاديش نجاوب عليهم كاملهم باش ما تكونش la vidéo طويله. غنجاوب على les questions اللي بانوا ليا pertinentes وغادي يستافد فيهم كلشي. Donc بقي لي هاد ثلاث questions هادو: واش نبدا الكرياتين ولا la masse gainer؟ La masse gainer اصلا انا je déconseille الناس اللي كتشري masse gainer. Donc الا بغيتي تشري كرياتين ولا whey، ça serait top. Donc ce que je te conseille هو la whey والكرياتين، تشريهم مزيان، d'accord؟ غادي يكون حسن الا بغيتي دير la prise de muscle. قال واحد الدري: شكون ال programme اللي حسن، upper lower ولا push pull leg؟ Alors شكون اللي حسن؟ Tout simplement انا جربتهم بجوجهم وتنعرف الدراري جربوهم بجوجهم، بجوجهم واعرين franchement. Lower upper تعطي résultat comme push pull leg تعطي حتى هو résultat، غير انت شوف فاش انت كترتاح بزاف. الا كان عندك الوقت تقدر دير push pull leg، ما كانش عندك الوقت، par exemple شي ايامات تقدر دير upper and lower. هاد les deux types d'entraînement بجوجهم تعطيو résultat وبجوجهم ils sont efficaces. شحال المدة تاع ال transformation ديالك وشحال كنتريني؟ انا الصراحة j'ai jamais fait de transformation. من نهار بديت كنت نتريني normal حتى وصلت هاد ال physique اللي وصلت ليه دابا، d'accord؟ كناكل مقاد وكنتريني مزيان tout simplement. J'étais coaché انا بواحد le coach à l'époque، ça fait maintenant شي 4 ولا ما 5 ans كان تيكوتشيني، donc هو اللي عاوني الصراحة باش نوصل لهاد l'objectif ديالي، سميتو زكريا. Franchement زكريا كنحييك اخويا من هاد المنبر tout simplement. شحال وانت كتريني؟ شحال وانا كنتريني؟ كنتريني دابا 7 سنين تقريبا، 7 سنين وانا كنتريني. Donc j'espère que جاوبت لك على la question ديالك. En tout cas انا كاينين باقي بزاف ديال les questions، كاينين بزاف بزاف ديال les questions. كاين واحد البنت قالت لي واش بنت ولا دري، المهم ما عرفتش، واحد التصويره، هو يقدر يكون دري ودير تصويرات بنت. En tout cas قال لي بغيت شي تمارين كيخدموا le ventre، واش ممكن؟ Tu vois، donc ce sont des questions اللي كيتعاودوا plus ou moins، d'accord؟ Ce sont des questions اللي كيتعاودوا plus ou moins. هاد la question هادي راه جاوبت عليها في la vidéo. Donc en tout cas la vidéo tout simplement ساليناها. J'espère que استفدتوا شي حاجه. الا عجبتك la vidéo دير like، الا ما عجبتكش تقولها ليا، قول لي شنو اللي ما عجبكش، comme ça نحاول ن modifier، ن développer انايا le contenu ديالي. J'espère que la vidéo عجبتكم. الا كنتي جديد وتشوف هاد la vidéo، دخل تفرج، راه كاين بزاف ديال les vidéos اللي هضر عليهم في هاد le contenu ديال ال fitness. J'espère تكون استفدتي شي حاجه. الا كنتي جديد، abonne-toi et on se retrouve pour une prochaine vidéo. Et بالصحة والراحه. Allez.